اخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اينما كنتم تحياتي لكم. شاطئ شليرة كما وعدتكم الاخوان، قلت لكم لحت لكم story وقلت لكم تسناو راه يوميا نلوحوا لكم فيديوهات بحريين. وهاد الجزيرة هذه الاخوان، المقدمة انا غنهضر معكم فيها وغنوريكم هاد الجزيرة اللي باقي حتى شي واحد ما دار فيها شي vlog. وتنوعدكم ان شاء الله بالله ملي غندور لكم الكاميرا ديك الجزيرة غنقطعها وغنطلع للفوق وغنريح. انتظروا معنا هاد ال vlog، انتظروا معنا هاد ال vlog. هذا vlog spécial، شي حاجة الاخر ديال المبخر. هذا vlog شي حاجة الاخر ديال المبخر اخوتي. يلا انتظروا معنا وشوفوا كل شيء على عينيكم الاخوان. ديك البلاصة يا سلام. تحياتي لكم، ما تزابطيوش. هما شو الدراري ملي تيتلاحوا طاق، هادو هما البارافيوات الملاح الاخوان، هادو هما البارافيوات الملاح. هاد البلاصة ان شاء الله ما عمري تلاحيت منها، ولكن غنتلاح منها. ما عمري تلاحيت منها الاخوان هاد المنطقة هادي، ولكن غنتلاح منها. واحد الدراري راهم عاوتاني ملي تيتلاحوا. حنا راه قلنا الهضرة تنوفاو بها الاخوان. قلت لكم غندير لكم vlog، غندير لكم vlog. هاد البلاصة دي ما عمرها عملنا فيها. با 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 بشاخ الرضا. شو البارافيوات كي دايرين الرضا، تيعوم تيعوم تيعوم. ملي دار داك العومه تيعوم تيعوم. هاد المنطقة هادي اللي تيتلاحوا منا الدراري باقي ما تلاحيتش منا انايا، وغنوعدكم بالله غنتلاح منا وغنتلاح من هاد البلاصة باش نقطع لديك الجزيرة. راي شو هذا وعد مني الاخوان، وعد ديال الرجال. نتمنى خوتي هاد ال vlog يعجبكم. من اخطر الشواطئ في مدينة سلا، هاد الشاطئ من اخطر الشواطئ في مدينة سلا، قسما بالجلال والاكرام. الى اخطر شاطئ من الشواطئ ديال مدينة سلا هو هاد الشاطئ هذا. با با با. هاد الدري صغير وتيعرف يعوم، هاد الدري صغير وتيعرف يعوم. السكيزو ما تيعرفش يعوم، السكيزو ما تيعرفش يعوم مسكين. السكيزو قال لك ما كاري ما شاري ما عندي دراري، عاد تيبيع المخدرات هو. ما كاري ما شاري ما عنده دراري، وتيبيع تيبيع لنا في المخدرات، تيقتل الشعب. تيقول لك انا تنقتل راسي. والله انت لك انت انا تنصور حداك، ودابا غنطلق live، دابا غنطلق live، دابا غنطلق live، نكمل التصوير ديالي وغنطلق live. يا سلام. الماء بارد الاخوان، في اخباركم؟ والله حتى الماء بارد بالله. ايا تلاح تلاح اصاحبي، تلاح تلاح تلاح، انا شادك تلاح. عطيو شي dédicace، انا عطيو شي dédicace. الله يعز بكم، الصحة والراحة. واخا الماء بارد ولكن هانية ماشي مشكل. قدام الدراري ما قدوش يتلاحوا من الفوق، الدراري ما قدوش يتلاحوا من الفوق، الدراري ما قدوش يتلاحوا من الفوق. كون كان عندي شورت كنت لاحيت من الفوق، كون كان عندي شورت دابا كنت لاحيت من الفوق. والله حتى نتلاح بالله. يا سلام. واحد فلوكه فينا يا الاخوان، شو مولا راه كاين معاهم هنا. شي كون كان عندي دابا شي شورت، والله تنعوم بالرب لي شانو عظيم. ها هو اللوين، اللوين غيتلاح، اللوين غيتلاح، اللوين يتلاح. لا بغى يتلاح راه غيتلاح، ما قدش راه ما غيقدش. خاصك تكون كاين لا بغيتي تلاح من تما. خاصك تكون كاين لا بغيتي تلاح من تما. خليوكم معنا ما تزابطيوش. الجزيرة الاخوان اللي قلت لكم، هي الجزيرة اللي قلت لكم الاخوان كي دايرة. هذه هي الجزيرة الاخوان اللي قلت لكم. يا سلام. ها انتم الاخوان، ها انتم الاخوان. يا سلام يا سلام. هذيك هي البلاصة اللي قلت لكم. شو من هنا منين غنقطع الاخوان؟ انا غنوريكم مع المنظر كيفاش داير، لان علاش اليوم ما معولش نعوم. المهم ما معولش نعوم. ها انتم شو اخوتي، واش شفتوا؟ راه هي الطويبله اللي قلت لكم. شو من هنا غنقز، ها هي البلاصة فين كاين الشيفون الشراوط. من هنا غنقز وغنمشي لهاديك الطويبله راه هي، وغنطلع ليها حتى للسقف. هذا تحدي فين كاين هذيك الخيمة راه هي الفوق. هذا تحدي الاخوان. ها انتم، ها انتم شوفوا على المناظر كي دايرة. يا سلام. شوفوا هاد الجزيرة خوتي كي دايرة. شوفوا على ديكور كي داير. انا كما وعدنا الجمهور الكريم، ضروري يوميا فلوكات، يوميا في فيديوهات زويونين. شو واحد الصياد داير parasol ديالو، جلسه ملكية. انتم اخوتي العزاز تحياتي لكم. وهذا وعد منا الاخوان، هذا وعد منا الاخوان بالله. هاد الجزيرة هادي اللي en face معايا، هاد الطويبله، هاد الجزيرة غنتلاح من هاد البلاصة هادي وغنمشي لهيها وغنقطع وغنطلع من هذيك البلاصة وغنطلع حتى للسقف الفوق. هذا التحدي التبحيره الجاية ان شاء الله بحول الله. عقلوا عليها، كنا غنطيحوا كاع. عقلوا على ديك البلاصة اللي وريتكم الاخوان. شو عقلوا على هاد البلاصة هادي اللي وريتكم، ها هي. وعقلوا على ديك البلاصة راه هي ديك الطويبله. شو كي دايرة؟ راه واحد الخيمة تتبان لكم الفوق، هذيك راه ديال واحد الصياد عنده pneu، ومن تما تيطلع على ديك البلاصة تيبات فيها. وانتم المناظر الخلابه الاخوان كما تشوفوا، المناظر الجميلة والجميلة الرائعة. وانتم يا سلام يا سلام يا سلام. ما كرهتش نهبط نعوم، ولكن اخوتي راكم عارفين ما كاينش اللي غيشد ليا التليفون، فهمتوني؟ ما كاينش اللي غيشد ليا التليفون. نتمنى هذا ال vlog هذا يعجبكم الاخوان. اللي عجبو هذا ال vlog خلونا كومونتيرات، خلونا les likes، وبارطاجيو لينا القناة ديالنا الاخوان. ماشي مهم يكون معاك شي واحد، انا راه بوحدي قادر نمشي لقنيطره، قادر نمشي لكازا، قادر نمشي لمكناس، قادر نمشي لفاس. انا بوحدي قادر نخربقها. يوميا نحط لكم فيديو. الماريه راه مطلعه خوتي، ها باش تعرف الماريه راه مطلعه. ها انتم الماء راه مطلع، راه ماشي هابطة. الماريه راه تطلع دابا، الماريه حلوة والله الا حلوة. وما تزابطيوش، خليكم تشوفوا واحد المنظر اخر عاوتاني بحول الله. الخوت تلاحيت من واحد العلوه والشو، ولكن الاخ ما شدنيش. عطيتو باش يدير لي فيديو ولكن ما شدنيش. واحد تلاويحه تلاحيت من هنا ولكن ما تشديتش، فهمتوني؟ ما تشديتش. بغيت نشوف الفيديو دابا لقيت الفيديو خوتي ما تشديتش. قال لي العمو مسكين، قال لي وانا راه على بالي راه شديت. والله العظيم بالله اسمح لي يا خويا. لا لا عادي، انت ما عليك والو. المهم راه واحد درت واحد كي جاتك تلاويحه العمو باخر عاد جا ها ولكن لا ماشي زعما هكا غراف. غير صدرك. ضربتها هكا وغرفت. لا الا ولكن ما بغاتش، ماشي مشكل. مرة اخرى عاوتاني. الدري بغيت نعطيه التليفون مسكين جاي من الهيم باغي يريح، ما بغيتش نديرونجيه، فهمتيني؟ ولكن فيها خير، فيها خير، فيها خير. المهم بعدا خوتي، هانتوما راه هانتوما الاخوان، هانتوما الاخوان. هذاك هو مول الكاسكيط اللي شدني، ما عرفش يشدني الاخوان، ما عرفش يشدني، ولكن interview. هانتوما الاخوان. ولا حيد بوه. تحياتي لكم اخوتي، ما تخافش، تبارك الله عليكم مرة اخرى ان شاء الله بحول الله. ونتمنى اللي شاف هذا الفيديو من احسن الفيديوهات. تحياتي لكم. بقى فيا الحال هذا الفيديو اللي صورني ما شدنيش كاع، ما شدنيش منين تلاحيت. شو منين تلاحيت الاخوان؟ من هاد العلو هذا، من هاد العلو هذا تلاحيت لتحت. ولكن مرة اخرى غنعاود لكم وتنوعدكم غنقطع من هنا للجزيرة لهيه، غنقطع من هنا للجزيرة الاخوان. تحياتي لكم، تبارك الله عليكم، الى اللقاء، مع السلامة. كيزو حنا مشينا عمنا والناس تشكري في الباراسولات، خدامين بايعين شاريين. ها انت الماء حداك ما قادرش تهبط تعوم. مشاكل ديال رب العالمين، لا مشاكل بالله. هانتوما اخوتي شوفوا الاجواء كي دايرة، شوفوا الاجواء الاخوان كي داير. ها هي مرا من وراي تشكري الباراسولات، ها مرا وشاريه الباراسولات، شاريه الكراسة والطوابل برزقها. انت طالب اوبيوان باش يعمر لك السلعة، ما مركتيش. الله يسهل عليك خواتي، ما مركتيش. ها مرا وتتبيع وتشري، انت طالب اوبيوان شاري لك السلعة. المهم خوتي نتمنى هاد ال vlog هذا يعجبكم. اللي عجبو هاد ال vlog خلونا كومونتيرات، بارطاجيو الفيديو. وتحياتي لكم من عند اخوكم زكريا الجوكر من مدينة سلا شليرة. وانتم راس واحد الراجل اصاحبي عطيتو يصورني، راجل كبير ما عرفش يصورني، ما عرفش يصورني. تلاحيت من عرفتي منين؟ ومن الفوق، من الفوق تلاحيت والله العظيم. بالرب بقى فيا الحال ملي شديت التليفون قلت له صورتي، كي صورت تنقلب ما تلقاش التصوير، هو هذاك طلع لي الدم. ما فيها باس اخوتي. شو الاجواء كي داير هنا. فين تيسكن المعاق؟ راه المعاق فين تيسكن؟ راه شوف خدينا واحد القرعة ديال البونس بردوا بها على العطش شوية. المهم اللي عجبو الفيديو حمسونا ب les likes، حمسونا بالكومونتيرات. وهذا الجوكر تيستمر معاكم، ما بقاش تخسر الهضرة وسبني نعطيني نعطيك داكشي ديال الحمام ديال العيالات ما عنديش معاه. سمعتوني؟ هذيك الدقان ديال الدقان ورا الخاميه ما عنديش معاه. المهم من هنا للقدام يوميا الفيديوهات، وغدا تسناو شوف فين غيكون الفيديو ان شاء الله بحول الله. يلا خوتي راكم عزاز وغاليين وتنموت عليكم من قلب مدينة سلا من شاطئ شليره سيدي موسى. تحياتي لكم، ويوميا نستمر في الفلوكات في الفيديوهات واللايفات، ودعمونا الله يكبر بكم. commentaire زوين و like وال partage. سلام الله عليكم.